احذر السعر نسخة إيكيا الجزء الثاني. رولا احذري السعر بدون ما تطلع على الكرت. كثير حلوة. 45. 40. والله قربتي. okay هلا هاي كمان غالية شوي بس حلوة كثير. تعي تعي موصولة بالكهرباء، هاي كيف بدي احذرك اياها؟ شفتي السعر؟ لا والله 30. يا عم بقرب كثير حسام، لازم تحسب لي اياها. يلا الثالثة ثابتة، هاي بتجنن عن جد هاي. okay ان شاء الله تحزرها، حاخذ لها العلبة. ما بين شكلها حسام. 20. والله والله صح. والله حلوة كثير حسام، حزرتها كمان رح اخذها.